مرحبا بنات، شلونكن؟ شخباركن؟ ان شاء الله زينات، الحمد لله، وتكونن بألف خير وصحة وسلامة. اليوم رجعت بفيديو جديد. طبعا بنات، اول شي احب اعزي صاحب العصر والزمان، سيدي ومولاي الامام المهدي المنتظر عجل الله فرجه الشريف، وسيدة نساء العالمين فاطمة الزهراء ام ابيها، بهذا المصاب الجلل بذكرى استشهاد والدها أبا القاسم محمد صلى الله عليه وآله وسلم. إن شاء الله بنات، اليوم راح نسوي طريقة عمل الزردة ثواب للنبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. هنا بنات جاي أغسل بالتمن تقريبا 3 كيلوات إلى 4 حسب الكمية اللي انتن تسوونها. طبعا بنات، للصراحة وياكن أنا التمن ما قسته، بس مثل ما يقول أبو المثل عينك ميزانك، يعني أنا قدرته تقريبا له 3 كيلوات إلى 4، هيجي 3 كيلوات ونص، هيجي شي، انت بعد حسب الكمية اللي تردنها. طبعا بنات، أنا منقعته من البارحة تقريبا الساعة 12 بالليل إلى الساعة 3 الظهر. وهسه بنات راح أضيف الماي. لا تخافن، الزردة أول وتالي راح تطخن عندنا، فجدرية غرقانها ماي. طبعا بنات، أنا هاي الكمية طلعت عندي خير من الله، كفت وزادت من بركات الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. وهسه بنات، من بعد ما بدأ شوية يغلي عندنا ضفت الهيل ومي الورد. ما شاء الله الجدرية كبيرة. وهسه بنات، من بعد ما خلطت التمن عندي فثانيتين خليته بالخلاط، وإذا ما عندك مضرب كهربائي عادي خلطيه بالخلاط. أنا ما عندي مضرب فخلطته بالخلاط الكهربائي، إذا عندك مضرب بعد أحسن. هاي الوجبة الأولى، وهماتين بعد أكو. وهاي الوجبة الثانية بنات، كمية خير من الله من بركات النبي محمد. طبعا بنات، أنا ليش قلت لكم ضيفين مي هواي؟ هسه أنا ضفت مي هواي وهماتين بعد احتاجيت فضفت لها، والمي مو ضيفنا بارد، لا، مي لازم تفورنه، يعني قصد بنات مي حار. وهسه بنات، من بعد ما ضفت الصبغة اللوزينة، تلقينها بنات موجودة بالأسواق. صبغة اللوزينة بنات كلشن تعرفونها، حسب اللون اللي تردن، إذا تردن بعد أغمق ضيف اللون أكثر. خلطنهن بنات زين المواد، حركنهن لحتى اللون يتجانس عدشن. لا تنسن بنات تحطن لهذا الفيديو لايك واشتركن بالقناة لحتى يوصلكن كل فيديو أنزله. شاركن الفيديو مع أحبابكن وأصدقائكن. وهنا أنا بنات طبعا ضفت الشكر حسب الحلاة اللي تردنها، أنا ما حددت لكن الحلاة اللي تردنها ضيفن. أنا ما اكتفيت بس بهذا الشكر، هماتين بعد راح أضيفه. بنات نصيحة، الشكر لا تضيفنه دفعة واحدة، ضيفنه بنات بالتدريج، لأن يطلع عجن حلو حيل فينعدم عجن. هنا أنا هماتين ضفت مرة ثانية، شفت الحلاوة مو شي. وهنا أنا بنات طبعا ضفت شي أكيد القيمر، بنات يعطيها طعم يجنن خرافي، كل ما زادت كمية القيمر يطلع عجن الزردة تجنن. القيمر العادي بنات هذا اللي يبيعونه في المحلات، أي نوعية لا تتقيدن. وهسه بنات، من بعد ما ضفنا القيمر هماتين نحرك شوي ونتركها فد 10 دقايق وننزل الزردة ونروح نوزعها. وهسه بنات، هنا اجينا نوزع بالزردة، جاي نضيف عليها الدارسين. طبعا بنات، اذا تردن تسوون كمية قليلة راح احط بصندوق الوصف رابط فيديو انا هماتين منزل زردة قبل بالقناة كمية قليلة على قدنا. طبعا بنات، لهنا أنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تشتركن بالقناة وحطوا لايك للفيديو لحتى يوصلكن كل فيديو انزله اذا اشتركتن بالقناة، واذا تحبن شاركن الفيديو مع احبابكن واصدقائكن. ان شاء الله بنات اشوفكن بالفيديو القادم، مع الف سلامة.